هاد الرسالة لهذوك الاشخاص اللي راهم يقطعونا ال connexion السيمانة هذه تاع الباك. قطعتوا لنا ال connexion المسقمه تاعكم، كون غير جات مسقمه ما خليتونا ندخلوا لا للفيسبوك لا للانستا لا للتيك توك، كاع هذا الشيء باش ما يصراوش تسريبات، malgré صراو. قلنا معليش، ما عوضتوناش في دراهمنا اللي خلصناهم تاع ال connexion تاع هذه السيمانة بالذات، قلنا معليش. بصح كاينه حاجة واحدة ما دخلتليش في بالي اليوم بالذات، نهار الاربعاء ما يفوتوش الحشيه، ما عندهمش examen الحشيه، علاه بالذات رحتوا تقطعوها؟ اليوم كان طالع لي moral، قلت غادي تكون كاينه connexion الحشيه، بصح كاع هكا وقطعتوها malgré ما كاش كاع examen. من اين تفكرون؟ نجيب حاجة نضرب بها روحي دروك ولا كيف دروك؟ كي ندير معاكم دروك؟ والله sérieux، هذه السيمانة تاع الباك رانا نقارعوا لها تكمل اكثر من صحاب الباك بانفسهم. ايا حنبوكم غير كملوا الباك، خاطرش صح بدات الامور تخرج عن السيطرة.